شعرائنا سيد عقيل العنكوشي، حياك الله واهلا وسهلا. اهلا وسهلا بكم ابو عمار، حياك الله. قناة الفرات. ايش عندك للحشد؟ احنا اكيد اي نعم هذه الاوقات كل عمل نسويه دعما للحشد الشعبي. نعم. فضميت الزلم من ثورة العشرين، من ذيك الشوارب ضام لك خمره، ما حاجة الشرح، شفت الجرب تكريت وضق الذل المهانه وخنقه الحصره، بأول شوطنا شلت اللحايا بموس وزلمكم على الشفايف خطة الحمرة. حلو حلو. بأول شوطنا شلت اللحايا بموس وزلمكم على الشفايف خطة الحمرة. أنا ابن الحشد موش ابن ياهو كان، أنا ابن الحشد موش ابن ياهو كان، زلم رفت عقلها بصيحة الحرة، بعد ثلاجتي كروة وقصتك هاد. الله الله. بعد ثلاجتي كروة وقصتك هاد، ولو موش أنا ذاك اللي يعلن بسره، أنا الشيابي تطرب من تهيس الويد، ويا البرنة وتلال زنودهم سمرة، ده حمد الله منصيحا يا علي وهديت، علي عاقد الرحمة بعصبته الصفرة، منصيحا يا خزينة لا تظل هنا، أحس براسي تصعد لو صحت جمرة، منهد بهل المواكب موش بالزوار، أضيع عليك داعش وشلة القمرة، إحنا الخير كله وبالك من الخير، من يزعل زحم ما ينحمل شره، بكى منا الجمر قد ما شوينا النار. نعم. بواكب صوت عالي وتسمع العبرة، بيوم ندرعم الموت على دينا يموت، والخوف يصيح بره وجية القشرة. جواز النار حصرا بالحشد مختوم، وحجز مسبق حجزنا لداعش السفرة. حلو. حجز مسبق حجزنا لداعش السفرة.